السلام عليكم خاوتي وخياتي، مساء الخير عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا bien. toujours مع ال solde، toujours مع بايزيد بوتيك. خياتنا وخاوتنا، ال solde مازال متوفر بقوه. les ensembles تاع بنات وتاع ولاد غير 250 الف. مرحبا بكم عندنا، المحل وجاي في خميس مليانه، ولاية عين دفله، en face نقطة البيع اريدو. فرصة ما تعوضش اختي ولا خويا اللي تشوف فينا. les ensembles تاع 600، 600، 780، 900. روجي اللي بغا يكسي وليدو غير 250 الف. 250 غير الماركة. شوفوا لهم شوية الروجي. وخاوتنا كاينين les ensembles في الشباب، كاين بالسراول كيما هكذا، كاينين les robes لا حبيتو les robes ثاني شابين البنات كامل 250، 250. كاين تاع ولاد وتاع بنات كامل 250. كاين هذا l'ensemble ثاني شباب، pantalon rouge. خياتنا les ensembles غير الماركه. كلش 250 روجي تاع 500، 550، 600، 650. جملة ودايره. كامل 250. كيما العادة الجماله ثاني اللي يحبوا يخدموا على رواحهم ولا كاينه la quantité، مرحبا بكم عندنا. كاين تاع الاولاد ثاني غير الماركة 250. هذه بزاف شابه روجي. 250، هذاك بزاف شباب الموديل. كاين les بلي gilets. بالبونطالون تاعو. سماي. 2500. كاين هذا موديل بزاف شباب. 250. روجي هذا باعو 650. هذا الموديل بزاف شباب بالبونطالون ديالو عند بايزيد 250. 250، 250 الف. هذه على هذه الروجي. خير واختار les jumpsuits خياتنا غير. البنات اللي عندكم les soirées، العراس، خرجه، حفله. Les jumpsuits. les modèles كامل 2500. 250 كيف كيف 250 بيهم les ceintures تاعهم، motif الشباب 250 الف. كاينين les couleurs خياتنا غير ال top. اللي ما عرفش المحل رانا فيه خميس مليانه، ولاية عين. نعم، اللي حبوا يجونا الروجي، المشتريه اللي بعاد وكامل ومنا راه مازال كاينه السلعة. week-end ثاني كنا نفتحوا بالجمعة خياتنا وخاوتنا، مور الجمعة ان شاء الله هنا فاتحين ثاني، اللي حاب يجوز بال week-end. اللي يسكنوا بعيد الروجي. ولا ما عين يفرقوش دفله. السمانة، اشلاف. رانا هنا. مستغانم. رانا الجي، بليده. 58 ولايه. مرحبا بكم عندنا بايزيد، وداير لكم ال solde 250. ديروا l'affaire، روبا كيما هذه اختي 250 بلا. محال تسيبوها. هذه شحال l'âge هذيك الروجي؟ هذه ال quatre 12، 13. هاي تلبس بالك واحد تلبس واحد 10 هاي. 10، 11. 10، voilà، 10، 11. زيد شو ورينا الآخر. الموديل غير الماركة، زيد شو هذا. هاي 250. 250. زيد شو ورينا هذيك. شوف فيها. 250. هذه مستحيلات السبع. تاع 680، 250. 250 تسيبيها هذه 250. العملي كاع حددهم، سمعي هذه. ما حدد. ما حددهاش، ربي يكفي لك العملي. بس les lampes حددهم كيف لازم. ساعة ساعة. كامل 250، 2500. 250 تاع بنات. خاوتي وخياتي، اللي حاب يكسي ولادو بسعر خياتنا شوف. خيالي 250 عند بايزيد. هذه وليدك تقدري تلبسيها له، بزاف شابه، وفيها من 6 شهور حتى العامين وتلبس حتى 3 سنين. salopette في الشباب ودافيه ثاني اختي، تلبسيها له دوكا، تلبسيها له، شوف من داخل بزاف شباب. والله تاع برد روجي اللي نقصنا فيها دايرة 200000. هذه 200000. عاودوا ليها. عاود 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 خياتنا 200000. وفيها les motifs بزاف. الله فيها عام، عام ونص، عامين، 3 ans. les modèles كامل 250، هذه برك اللي 200000. شوف يا اختي وشوف خويا، راهي كاينه اللي حبت تلبس لوليدها اللي يضرب الحطه. روجي les modèles مازالونا بقوه، même الجماعة اللي عاودوا البيع يحبوا يجوا يدوا علينا ولا عبسة ولا منا. رانا هنا. راهم يجوا يدوا ما شاء الله. مرحبا بكم. يعاود البيع ويبيع عاوتاني كيزيد يولي الروجي. راهم يولوا صح. خياتنا وخاوتنا اللي حبوا تخدموا ارواحكم ولا خويا عندك حانوت ولا تحب تشري جمله، رانا دايرين لكم très bon prix، يعني فرصة لا تعوض. خير من تشري ensemble بطون، رانا دايرين له غير 250 عند بايزيد بوتيك. مرحبا بكم عندنا، المحل خميس مليانه، ولاية عين دفله، en face اوريدو. والسلام عليكم.